شلونجن حبيبات قلبي؟ شخبارجن؟ هسه اليوم جبتلجن شنهي خلطة طبيعية، لا مكلفة، لا تروحين تدورين بالبيجات، لا جويسم تقولي له طين فليسات ما عنده خطيتك، وهالخلطات كلها ب25 ب30. والله العظيم خلطة تخلي وجهك هيك صافي ويلمع، وإذا ما صار يلمع تعال نعود لأم علاوي عاتبنها، وبلاش عم تفاليس، لو تلمين ربيع ربيع هم تلمينهن ب3000 دينار، كل شي ما راح تحصل بعد. شنو تحصلين؟ شنو؟ شوفوا إن شاء الله تستفادين، وأنا والله العظيم إن شاء الله أنا أفيدك. هي أم علاوي شو تريد غير إفادتكن يا جويسميات؟ عودة شنهي؟ اشتركن بقناتي وفعلن زر الجرس وخلن لي تعليق ولايك، وأنا إن شاء الله شنهي المفيد أقدمه الجاسميات. أدري بيكن الأشياء كلها هسه مكلفة، وشنهي ما يصير الوجه حلو، لو يصير حب شباب، لو التجاعيد تكثر، وخصوصا احنا اللي بعمرنا، وحتى البنيات الصغيرونة شايفات شلون إشراقة تصير بالوجه من ورا هاي الخلطة. معلومة كنت موتينا كليت قلوبنا. شوفن عندي هذا شنو؟ هذا عرق السوس، شوفن مخلصة، هاي مخلصة، اشتريتها هاي يمكن العام، زين، بس هاي كلش زينة، يعني هم صفت لي بشرتي، سوتها كلش حلوة. زين زين معلاوي. أنا إذا مثلا شوفن بنات حبيبات قلبي، أشتري لي مثلا بالسنة أشتري لي شغلة يعني تفيد وجهي، ما أروح يوميا لطخ بالخلطات والما أدري شنهي. أنصحكن بيه هذا عرق السوس، كلش صفى وجهي، وحتى حب الشباب هم البنات استعملنه، كلش حلو ومفيد. ترى هو أكو الأصلي وأكو التقليد، أنت تحاولن تلقن الأصلي. هاي هسه مخلصة، خلصت شي أكيد صار لها سنة، شلون ما تخلص. شوفن بنات هذا شنو؟ هذا عندي دهن لبان الذكر، جبته منين؟ من العطار. شوفن هذا قلافة، طق له صورة، ب3000 دينار سعره، كلش رخيص، ب3. لبان الذكر، دهن لبان الذكر هذا. شوفن أنا ترى خلصت وحدة جربتها، وهسه هاي الثانية راح أخبطها وياكن. بس البشرة مالتي مثل ما قلت لكن التجاعيد كتختفي، الوجه يصير يلمع. هسه نفتحها هاي، شوفن تقول هاي شنو بيها معلاها، هسه راح يجي موعدها. هاي هذا شنو؟ هذا لبان الذكر، مو علج مر، نفس علج مر بالضبط، لأن أدري بيك راح تجي تسألني بالتعليقات، نفس علج المر بس هذا لبان الذكر. هم ترحين للعطار يعطيك ب1000 كدش سنتين، علج من عنده هم زين للمعدل، كل شي زين، زين اللي بالضغط زين. أنا هم جاي أستعمله. شوفن بنات هسه شنو سويت بي؟ أنا دقيته زين، لأن هو شوية فصوص شي أكيد بالخلاطة. هسه تقولن يصير بالخلاطة، بس بالخلاطة شوية يلزق، إذا عدشن إيد هاون بالهاون بسرعة، إيد هاون شين. هذا شوي شوفن هذا الخشن شوي، لا ما نخلطه، إذا تردن نخلنه نخلنه. هسه أنا هذا راح أخليه هنا على صفحة، أقدر أخليه بس عندي هواي أنا مسوي. شوفن بنات حبيبات قلبي يصير هيك. ليش تطحنينه معلاوي؟ أطحنه على مود يسهل بسرعة مثل ما نقول، لأن هو هذا مثل العلج راح يلزق وما راح تطلع المادة بسرعة مالته. احنا نريد جواسميات مستعجلة شي أكيد. شو راح نسوي؟ نخليه هنا. شوفن هسه نعبيه كله هذا اللبان الذكر. انت هسه شنهي؟ خاف معلاوي تقولن ما تعرف، ها، وما عندها عرفة. كان على لبان الذكر، وشوفوا المنتجات اللي يطلعونها بلبان الذكر، وتلقى هالمنتجات كلها غالية ومن 30 و40 وانت صاعد، وهم بيها منتج اصلا هم مغشوشة، ما ينطون كان يا نفسي. وان شاء الله انا هم مرتي الثانية راح اسوي لكن للشعر هم بلبان الذكر، هم كلش مجربتها، هم اسوي للبنات. انا العام سويت لهن بس ما سولفتشن على الثخن مال الشعر، والشعر عبالك مسرح يصير، عبالك مسويات له مسرح يصير يخبول، والتساقط يروح. وان شاء الله انا فيك عطلة عندنا غير نعتني بعد، ايش عندنا؟ الله عليك عندنا شي ما عندنا، عادة شنو نعتني بالبشرة. هسه شوفن هذا كله خليته، خلنا نحك الصحن حك، لان هذا الناعم كله يفيد. شوفن طبعا انت شوي نعمنا، واذا تردت نخلنا بس انا هذا ذبيته شوي هنا. هسه هذا نخلي الصحن الى جنب. هنا نجي النوب وين؟ للدهينة. تردن ما عدشن مثل هاي. هسه تقول لي معلاوي خلنا بهاي عادي، بس انا شنهي استفاد من القطرة، هيك اخذ واقطر على بشرتي تصير تلمع. هسه شو نسوي معلاوي؟ نظيفة. شوفوا، هسه تقول معلاوي وين نلقى هذه؟ هم تجي لانه تنسن ما تتابعن. كملن الفيديو حتى تستفادن، ملينا من كن جويسميات. حط like عود. بعد العطار، اي عطار ترحين تلقينه هذا 3000 دينار، 3000 دينار. خدمة توصيل ما يفيدشن، لأن شنهي 5000 توصيل على من؟ جويسم حتى تكتبينه إلى بورقة، جاسم من تمر على العطار جيب لنا بهارات، اي قل له نريد لبان الذكر. شي اكيد جاسم ينسى، كتب لنا له بورقة، اي حتى شنهي حطها بجيبه وايس. هسه هنا والله العظيم جربته، يعني انا ما حاجة احد يعني اسولف لكم على هذا لبان الذكر شلون مفيد للبشرة. شوفن هسه تقومون تخضن، هو ترى كل ما يبطي اذا تردين جيبيك اثنين زين ب6000. زين حتى جاسم خلي وحدة تخمرينها وتخلينها، وحدة تخلين من عندها على ما تخلص. والله يعني شقلتشن يا خلطات هاي اللي ب25 وب30 وما بيها فايدة. يعني أنا هسه يعني كله من عنده أخلي، كله من عندي، هاي يخلص أجيب غيره. والله نوبات إذا ما عندي دهن من هذا، تجيني أيام أخلي بزيت الزيتون، اي هم يصير بزيت الزيتون هم، بس ما بي مفعول مثل هذا الدهن، مثل دهن لبان الذكر هذا. طق له صورة هاكن، طق له صورة ونطلنا جاسم. شوفن زيت اللبان اسمه، شوفن كون مبين، طق له صورة، كتب لنا بورقة. خوش خوش معلاوي. ولبان الذكر هم موجود وين ما تردين، وين ما ترحن تلقينا. شوفن هسه شو تسوين فهيجي، شوفن، شوفن هسه الله اليد معلاوي شلون حلوة تموت طق بالقاع. فهيك تقومون تدلكن البشرة وتسوون مساج. شوفن عندها ترهل بخدودها، دائما هيك ترفع خديداتها ليا فوق ليا فوق ليا فوق، تصير والله العظيم الوجه مشرق. شاشنهي خلنا ندهن ايدياتي، حتى للايدين يصير، يعني للايدين هم هاي. شوفن هسه احنا ما شاء الله ايديني شنهي من الغسل مال الماعين شي اكيد. شنو شي يصير ايديني، هو ايدينا لو يسولفن وعندهن لسان ما صرخن صار شردين. انا اقول لهم هاي ايديني ورجليني زين، لو يعني ينفصلن من عندي كان راحن وشردين من عندي، لقيتهن مسافرات لغير دولة والله، او يتفل. ذاك اليوم قلت لهم هم زين رب العالمين ما صانع البشر براقي، انا لو من براقي يومية فالتة ايد بصفحة، اي وانا امشي رجلي تفليت ايدي تفليت، كان من الغسيل من الضيم. شوف اول تالي انا أو يوم كان الشباب في صقري ايدي مايعات. شوف انا هسه شنو صارت مدغمرات الدغمر. وان شاء الله استفاديت يا بعد رويحتي من خلطة معلاوي بلبان الذكر، وان شاء الله فيديو الجاي اسوي لكم مالت الشعر، واذا ردتن بعد قولن لهم علاوي. ومع السلامة، والله وياكن حبيبات قلبي. عود لا تنسين ال like يا بعد قليبي، انتكلن عليه وشوفن البشرة مالتشن شلون تصير، والله تلمع لمع، شرط تلمع لمع. مع السلامة، الله وياك.